بابا، عايز ايه يا عم؟ عايز ايفون 15 برو ماكس. ده ايه ايفون 15 فخس ده؟ فخس ايه؟ بقولك اسمه ماكس. ايوه، عبارة عن ايه يعني؟ ده تليفون يا بابا. كل ده اسمه تليفون؟ ده بكام ده بقى؟ استنى اما اشوف. يا نهار ازرق، انا خايفة اقولك يا بابا. خايف من ايه؟ يكون بكام يعني؟ بكتير. ايوه يعني 5000 ولا ايه؟ اكتر. اكتر. طب نقول 7000 عشان لسه نازل وجديد. اكتر. اكتر برضو. طب نقول 10. فبص بقولك ايه، انا مش هجيبهولك، مش هدفع انا 10000 جنيه اللي بيقول الو ب ب ب ب م م م م ب100. ب100 ايه؟ ب ب ب